Bonjour les élèves, aujourd'hui on va voir module numéro 1, généralité sur les systèmes informatiques, système informatique. إذن في إطار دروس مادة المعلومات غنشوفوا درس كيتعلق بسيستم انفورماتيك التعريف والمكونات. إذن لنبدأ الدرس on va commencer. أول حاجة on va voir la définition de système informatique يعني التعريف. مي قبل التعريف نحاول نعطيكم مثال باش نفهموا أكثر. إذا مثلا عندي واحد لوجيسيال يعني لوجيسيال كنقصد بيه ابليكاسيون ولا بروغرام ولكن ما عنديش ماتيريال فين نخدمو ما عنديش اورديناتور ما عنديش تليفون ما عنديش تابلت يعني ما يمكنش نخدم بهاد لوجيسيال. العكس عندي لورديناتور ولا عندي التابلت ولا عندي التليفون ولكن ما عنديش واحد لابليكاسيون باش نخدم اذا ما يمكنش نخدم في هذا الماتيريال. هذا هو لو سيستيم انفورماتيك. سيستيم انفورماتيك هو الماتيريال واللوجيسيال بجوج. ما يمكنش يكون عندي بيسي ولا تليفون ولا تابلت وما عنديش لي زابليكاسيون ما عنديش لي لوجيسيال باش نخدم والعكس عندي لي لوجيسيال ولكن ما عنديش ماتيريال باش نخدم اذا ما يمكنش نخدم. هذا هو لو سيستيم انفورماتيك. شنو هو لو سيستيم انفورماتيك؟ هو الماتيريال زائد لوجيسيال. واش كنقصد بالماتيريال؟ داكشي الملموس يعني اما اورديناتور واما تليفون ولا تابلت. وشنو هما اللوجيسيال؟ هما لي زابليكاسيون و لي بروغرام باش نخدمو باش نكتب باش نرسم باش نسمع موسيقى باش نحسب باش نشاتي يعني خاصني دي زابليكاسيون. اذا هذا هو لو سيستيم انفورماتيك يعني شكون اللي كيخلق الروح في هذاك الماتيريال هما لي لوجيسيال. ناخدينا مثال غير ديال التليفون شريت تليفون جديد وباقي ما فيه والو يعني خصني ضروري ندخل بلاي ستور يعني باش نتيليشارجي لي زابليكاسيون باش نخدم بهذاك التليفون يعني التليفون بلا دي زابليكاسيون بحال الجسد بدون روح. اذا نحاول نقراو التعريف. إذن شنو هو سيستم و سي كوا ان سيستم انفورماتيك اللي هو الاختصار ديالو اس اي يعني لابريفياسيون سيستم اس و اي انفورماتيك. Un système informatique est un ensemble de moyens qui permettent de conserver, de traiter et de transmettre l'information. إذن أكن عندي سيستم انفورماتيك يعني عندي لورديناتور وفيه لي لوجيسيال ولا أي ماتيريال كيما كان. أشنو ممكن نخدم بهاد السيستم انفورماتيك؟ ممكن نرسم ممكن نكتب ممكن مثلا شاتي يعني ممكن نخدم بزاف د الحوايج بهذا السيستم انفورماتيك. يعني ممكن تريتي به المعلومه يعني تريتي لانفورماسيون وبيان سور ما كنكتفيش انني تريتي لانفورماسيون. هاد لانفورماسيون ممكن نوصلها يعني اون بو بارطاجي هاد لانفورماسيون بارطاجي تصاور بارطاجي دي فيديو بارطاجي دي دوكيومون. وحاجه اخرى ان المعلومه مثلا باش ما تضيعليش خاصني il faut conserver l'information. شنو هي كونسيرفي؟ هي ستوكي هي ميموريزي يعني تخزين المعلومه يعني تصور عندكم مثلا باش ما يضيعوش خاصهم يتخزنوا مثلا في كارت ميموار اكسيتيرا. اذا هاد سيستيم traiter, transmettre et de conserver. وعقلوا على conserver شنو مرادفات ديالها اللي غنشوفهم ابري بزاف في الانفورماتيك. كاينه enregistrer كاينه mémoriser. اوكي اذا شنو هو لو سيستيم انفورماتيك؟ لو سيستيم انفورماتيك est constitué de deux parties. partie matérielle اللي كتسمى بالانجلي en anglais hardware et partie logicielle اللي كتسمى بالانجلي software. اذا لو سيستيم انفورماتيك est constitué de deux parties, partie matérielle et partie logicielle. يعني le système informatique فيه les parties بجوج الماتيريال زائد logiciel. إذا غنكتبو système informatique est égal matériel plus logiciel. يعني le système informatique يساوي matériel زائد logiciel بجوج. اوكي يعني واحد كيكمل الاخر. ما يمكنش نلقى الماتيريال بلا لوجيسيال وما يمكنش نلقى لوجيسيال بلا ماتيريال. اذا غنشوفوا اول حاجه لا بارتي ماتيريال. غنتعرفوا اول حاجه على لا بارتي ماتيريال ديال لو سيستيم انفورماتيك. اول حاجه نعرفوا شنو هو périphérique. إذا بالنسبة لورديناتور دو بيرو اورديناتور عادي مناش كيتكون من لونيتي سنترال ومن لي بيريفيريك. اشنو كنقصد بلي بيريفيريك؟ سو سون دي زيليمون كي بيرميت لا كومونيكاسيون افيك لونيتي سنترال. يعني شنو هما البيريفيك؟ هما اللي كيتكونيكتاو اللي كيتبرونشاو اي حاجه كتكونيكتا مع لونيتي سنترال كتبرونشا مع لونيتي سنترال كتسمى
بيريفيريك، عقلوا عليها. اذا اي حاجه كتكونيكتا كتبرونشا مع لونيتي سنترال كتسمى بيريفيريك. جبنا لا سوري ولا كلافي وبرونشيناها مع لونيتي سنترال كتسمى périphérique. إذن اش كنعني بلي périphérique؟ Ce sont des éléments qui permettent la communication avec l'unité centrale. إذن قلنا l'ordinateur. نعطيو تعريف l'ordinateur. C'est quoi un ordinateur؟ أو نعطيو تعريف l'ordinateur. C'est quoi un ordinateur؟ إذن un ordinateur est une machine électronique permettant le traitement automatisé de l'information. إذا كما كتعرفوا اورديناتور هو واحد لا ماشين الكترونيك يعني كتخدم بالضوء اكسيتيرا. شنو كيمكننا هذا الاورديناتور؟ اذا كيمكننا باش معالجه الآلية للمعلومات او للمعلومات عفوا. اذا كيمكننا من معالجه الآلية للمعلومات. اذا هو l'ordinateur c'est quoi? est une machine électronique permettant le traitement automatisé des informations. غنشوفوا les types d'ordinateurs. On va voir les types d'ordinateurs اللي هما انواع ديال les ordinateurs. اذا غنتعرفوا هذا كيتسمى ordinateur de bureau. هذا كيتسمى اورديناتور بورتابل يعني اللي كنهزو، وهذاك الاورديناتور المكتبي كيتسمى اورديناتور الاول اورديناتور بيرو، وعندنا اورديناتور بورتابل. اوكي عندنا لو ماكينتوش. لو ماكينتوش كيخدم باوتر سيستيم. الوغ بالنسبه لاورديناتور بيرو يعني سوا بورتابل ولا سوا يعني دو بيرو يعني كيخدموا بالويندوز، مي في ماكينتوش كيخدم واحد السيستيم يعني كيتسمى يونيكس، وكتلقى فيه ماشي غير بيرو واحد اكثر من بيرو. اذا ماكينتوش هو واحد النوع ديال اورديناتور. وكاين بيان سور حتى التابلت حتى هي نوع ديال الاورديناتور، وكاين اون تابلت. اذا on a vu 4 types d'ordinateurs: ordinateur de bureau, ordinateur portable, le Macintosh et une tablette. Ok, un ordinateur de bureau, ordinateur portable, le Macintosh, une tablette. Très bien. Alors, on va voir les types des périphériques. Ok, قلنا أي حاجة كتكونيكتا يعني كنجيو كنبرونشيها مع لونيتي سنترال كتسمى بيريفيريك. دابا غنشوفوا انواع ديال لي بيريفيريك. الوغ هنا لي بيريفيريك كيتقسموا على حسب الدور ديالهم. كاينين دي بيريفيريك كيدخلوا لنا المعلومه لونيتي سنترال، كاين العكس كاين دي بيريفيريك المعلومه كتخرج يعني كنشوفها كتخرج من لونيتي سنترال. كاين دي بيريفيريك اللي كيخزنوا لنا المعلومه كيتسموا دي بيريفيريك دو ستوكاج، وكاين دي بيريفيريك اللي كيدخلوا لنا وكيخرجوا لنا المعلومه في نفس الوقت. نبداو بلي بيريفيريك دونطري. لي بيريفيريك دونطري ال بيرميت لونطري دي انفورماسيون لي دوني يعني كيمكنوا لنا باش ندخلوا المعلومه لونيتي سنترال. اوكي اكزامبل عندنا لو كلافيي. بالنسبه لو كلافيي اوكي شنو كندخلوا به؟ بيان سور كندخلوا به لي تكست يعني بيرمي دونطري لي texte, ok? Le clavier, c'est un périphérique d'entrée. La souris, كنتحرك بها وسط الاورديناتور يعني ندخل واحد لاباج نخرج منها ندخل واحد الفيديو يعني كنمانيبيولي في الاورديناتور. اذا aussi la souris c'est un périphérique d'entrée. Très bien. نمشيو للميكروفون. لو ميكروفون هو ديال الصوت. شنو كيدخلنا؟ permet d'entrer le son. كندخلوا به الصوت. Alors le microphone est un périphérique d'entrée. غنمشيو للويب كام. الويب كام كندخلوا بها لي فوتو. اذا الويب كام c'est quoi? c'est un périphérique d'entrée. كندخلوا بها المعلومه. اذا بالنسبه يعني كندخلوا بها لي فوتو تصاور. اوكي عندنا لو سكانير. لو سكانير يعني اي حاجه بغيت ندخلها للاورديناتور كندخلها بواسطه سكانير. مثلا بغيت ندخل واحد التصويره واخا تكون عندي قديمه، بندخل واحد التصويره، بندخل واحد مثلا واحد دوكيمون واخا مكتوب حتى بالستيلو، اي حاجه بغيتها يعني نيميريزيها وندخلها يعني في الاورديناتور كندخلها بواسطه السكانير كما كانت المعلومه، اما دوكيمون ولا تصويره يعني دي فوتو اي دي دوكيمون. الوغ
le scanner est un périphérique d'entrée. Très bien. غنمشيو دابا النوع الثاني والنوع التيب الثاني ديال لي بيريفيك اشنو كيتسماو les périphériques de sortie. Alors les périphériques de sortie, ils servent à restituer, sortir les informations traitées. إذن في les périphériques de sortie المعلومة كتخرج كنشوفها العكس ديال entrée. إذن les périphériques de sortie permettent de sortir les informations. On va donner des exemples. عندنا l'écran. L'écran الشاشة يعني أي حاجة بغيت نشوفها كنشوفها في الشاشة. بغيت نشوف مثلا فيديو، بغيت مثلا داكشي اللي كنكتبو كيبان لي في الشاشة، يعني هي كتافيشا فيها جميع المعلومات. إذن l'écran c'est un périphérique de sortie. L'écran c'est un périphérique de sortie. نمشيو l'imprimante. L'imprimante alors بغيت نخرج تصوير كنستعمل امبريمونت، بغيت نخرج مثلا شي دوكيمون شي ورقه كنستعمل امبريمونت. يعني امبريمونت permet d'afficher les documents et les images، يعني كنخرج بها. اذا c'est un périphérique de sortie. اذا l'imprimante c'est un périphérique de sortie. اوكي غنمشيو للhaut-parleur. لي haut-parleurs اوكي يعني هما لي باف، يعني كنخرجوا بهم بغيت نسمع الموسيقى كيخرجوا الصوت اوسي من البيسي. الوغ شنو هما اوكي بحال الكاسك اكسيتيرا. الوغ شنو هما لي haut-parleurs permet de sortir le son كنخرجوا بهم الصوت. اذا هما c'est un périphérique de sortie. اوكي les haut-parleurs اوكي c'est un périphérique de sortie. très bien. نمشيو الفيديو بروجيكتور اللي كيتسمى بالانجلي داتا شو. اوكي فيديو بروجيكتور شنو كيعمل لنا؟ كيبروجيكتي لنا الصوره اللي كاينه في البيسي، يعني الصوره كتافيشا كتخرج. اوكي اذا هو سي كوا يعني مادام كيخرج لنا الصوره اذا اوسي سي ان بيريفيريك دو سورتي، المعلومه كتخرج كنشوفها. alors le vidéoprojecteur est un périphérique de sortie. très bien. إذا on va passer النوع الثالث troisième type des périphériques اللي كيتسماو périphériques d'entrée et de sortie. L'information circule entre eux et l'unité centrale dans les deux sens. إذا هنايا في les périphériques d'entrée-sortie المعلومة كتدخل وكتخرج في الاتجاهات بجوج. اوكي نعطيو امثله باش نفهموا اكثر. اوكي اكزامبل. اذا بيريفيك دونطري سورتي اكزامبل modem. إذا المودم ولا routeur wifi اكسيتيرا هادو سو سون اوكي دي بيريفيك دونطري سورتي، لان في الروتور ولا المودم المعلومه يعني السينيال. الوغ كنهضروا على السينيال كيمشي وكيجي يعني كيدخل وكيخرج. اوكي يعني كاين هنايا لا سيركيلاسيون ديال لانفورماسيون بجوج اتجاهات، يعني هو اونطري سورتي كيدخل لو سينيال وكيخرج لو سينيال. كاين ليكتور دي في دي. ليكتور دي في دي روم يعني هو فاش كندخل الدي في دي باش كيقرا لي. اوكي اذا ليكتور دي في دي هو c'est entrée sortie. إذا lecteur DVD ROM ou la lecteur CD-ROM alors هادو ce sont des périphériques d'entrée sortie، يعني ce sont des périphériques d'entrée sortie. alors نمشيو للغرافور. غرافور شنو هو غرافور؟ بعدا هو مثلا في الكلي اس بي ولا كارت ميموار ما كنبغي نسجل غير كنعمل كوبي كولي. مي في الغرافور باش ندخل السي دي يعني باش نكوبي السي دي ولا الدي في دي خاصني ضروري غرافور باش كنغرافي لي سي دي اي لي دي في دي. alors غرافور aussi c'est un périphérique d'entrée-sortie، يعني كيدخل وكيخرج المعلومه او ميم طون. غنمشيو ليكتور كارت ميموار. يعني كارت ميموار مثلا بغيت ندخلها في بيسي كنعملها في واحد ليكتور باش كتقرا لي هذيك الكارت ميموار ولا شاريو اكسيتيرا. alors باش كتقرا لي هذيك الكارت ميموار. ليكتور كارت ميموار aussi c'est un périphérique de quoi d'entrée-sortie. très bien. غنمشيو دابا النوع الرابع ديال لي بيريفيريك اللي كيتسماو لي بيريفيريك دو ستوكاج. alors شنو هما لي بيريفيريك دو ستوكاج؟ ils permettent la mémorisation des données et des programmes. يعني هو يعني اي حاجه كنخزن فيها المعلومه، يعني كنخزن وكنستوكي فيها المعلومه كتسمى بيريفيريك دو ستوكاج. هذه سهله، اي حاجه كنخزن فيها المعلومه كتسمى périphérique de stockage. إذا les périphériques de stockage ils permettent
la mémorisation des données et des programmes. ناخدو أمثلة. On va يعني voir des exemples. عندنا la clé USB. La clé USB كنخزن فيها. Alors la clé USB c'est un périphérique de stockage. عندنا disque dur. Disque dur aussi c'est un périphérique de stockage. كنخزن فيه المعلومات. كاين disque dur جوج اللي كيكون داخل ديال l'unité centrale يعني داخل ديال l'ordinateur. وكاين disque dur اللي ممكن نشريه وكنركبو بحال clé USB كيتسمى disque dur externe. Alors عندنا disque dur c'est un périphérique de stockage. Carte mémoire اللي كيعرفين فيها carte mémoire aussi c'est un périphérique de stockage كنخزن فيها. و carte mémoire فيها 4 جيجا اوكتي 12 جيجا اوكتي. غنشوفوا من بعد هذا الدرس ديال la capacité de stockage. Alors carte mémoire c'est un périphérique de stockage يعني كنخزن فيها. غنشوفوا CD ROM aussi كنخزن فيه c'est un périphérique de stockage. نعطيكم غير واحد المعلومه خاصكم تعرفوها كملاحظه. اي حاجه ستوكاج اي بيريفيريك ستوكاج راه هو اونطري سورتي، ولكن العكس لا، ماشي اي حاجه اونطري سورتي هي ستوكاج. الوغ خذوا هاد الملاحظه مزيان ونشرح لكم مثال. خديت مثلا كلي اس بي هو ستوكاج ولكن في نفس الوقت كيدخل وكيخرج. نعطيكم مثال، مثلا عندي كلو اس بي فيه معلومات كلو اس بي ممكن ندخل فيه لي دوني، ممكن ندخل فيه المعلومات. والحاجه اخرى ان هذيك المعلومات اللي كاين في كلو اس بي ممكن نشوفها. اذا هو ستوكاج وميم طون في نفس الوقت اونطري سورتي. ولكن العكس لا. ناخذ مثال، عندنا كاسك ميكروفون، كاسك اللي كيكون فيه ميكروفون هو كيدخل وكيخرج الصوت، اوكي، ولكن واش هو ستوكاج؟ لا. هذه الملاحظه خذوها مزيان. اي حاجه ستوكاج راه هي اونطري سورتي، ولكن العكس لا، ماشي اي حاجه اونطري سورتي هي ستوكاج. تري بيان. اذا شفنا التعريف ديال لورديناتور، شفنا انواع ديال لي زورديناتور، شفنا لي تيب دي بيريفيرك اللي كاينين اونطري سورتي اي ستوكاج. maintenant غنشوفوا خطاطه تلخيص ديال هادشي كلشي اللي شفنا. اذا غنشوفوا لو شيما فونكسيونيل دان اورديناتور، اذا قبل ما نبدا بالنسبه للاورديناتور دو بيرو شفنا 4 ديال انواع ديال لي زورديناتور. كاين البيرو، كاين اورديناتور بورتابل، كاين تابلت، كاين ماكينتوش. بالنسبه للاورديناتور بيرو اللي كيكون فيه يونيتي سنترال، الوغ بالنسبه ليونيتي سنترال هي العقل المدبر ديال الاورديناتور، لان اي حاجه اي بيريفيري كيما كان فين كيتكونيكتا، فين كيتبرونشا مع ليونيتي سنترال، اوكي. يعني اي ماتيريال كيتبرونشا مع ليونيتي سنترال، يعني هو العنصر المدبر في هذا لو سيستيم انفورماتيك، هو ليونيتي سنترال، هو المركز. اذا عندنا يونيتي سنترال هي المركز ديال هذا لو سيستيم انفورماتيك، سي لو سيرفو دو لورديناتور، سي لو سيرفو دو سيستيم انفورماتيك. وفي هذه اليونيتي سنترال كاين معلومات كيدخلوا، معلومات كيخرجوا، معلومات كيدخلوا كيخرجوا في نفس الوقت، كاين معلومات كيتخزنوا اكسيتيرا. اذا عندنا عندنا الفلاش السهم الاول، المعلومه يعني كتدخل بواسطه لي بيريفيك دونطري. في العكس لانفيرس، يعني المعلومه كتخرج من لونيتي سنترال، يعني هنا بواسطه دي بيريفيك دو سورتي. وكاينه المعلومه كتدخل وكتخرج في نفس الوقت. اذا هنايا واش غنعملوا اونطري سورتي ولا ستوكاج؟ اشنو قلنا في الملاحظه؟ اي حاجه ستوكاج هي اونطري سورتي، اذا غنعملوا périphérique de stockage وهذه كتسمى لو شيما فونكسيونيل دان اورديناتور. كاين عندنا l'unité centrale هو لو سونتر المركز، كاين دي انفورماسيون، يعني كاين دي بيريفيك كي بيرميت دونطري لي انفورماسيون، سو سون دي بيريفيك دونطري. وكاين يعني كاين دي بيريفيك كي بيرميت دو سورتير لي انفورماسيون، سو سون دي بيريفيك دو سورتي. وكاين دي بيريفيك كي بيرميت دو ستوكي لي انفورماسيون، سو سون دي بيريفيك دو ستوكاج. وقلنا في الاورديناتور دو بيرو العادي، يعني اللي فيه كيكون فيه هذاك لونيتي سنترال، راه لونيتي سنترال هو المركز، يعني كاين ماتيريال اللي كيتسمى يونيتي سنترال، هو ماشي اونطري ماشي سورتي ماشي ستوكاج وماشي اونطري سورتي، هو هو سي يونيتي دو تريتمون، هو اللي كيعملنا. يعني يونيتي سنترال هي المسؤوله على المعالجه. اذا عقلوا عليها مزيان، يونيتي سنترال ماشي بيريفيك دونطري ماشي بيريفيك دو سورتي ماشي بيريفيك دو ستوكاج، مي هي سي une unité de traitement. très bien. إذا بهذا نكون سالينا الدرس، نتمنى نكون فدتكم. شكرا والى اللقاء.